السدرة قلبتني، شوف voilà. هذا واحد la vidéo هذه درتها، واحد قال لي البرج ما فيهاش، البرج تاع معسكر ما فيهاش سدرة. هذا هو plein تاع السدرة. Même ال fruit تاعها ها ولا شوف، ها هم قالينا، شوف ها، الله يبارك، نبقها ها، شوف قداش حبة هذه. Pour vous dire، البنادم هذا شافني داير الاخر تاع العسل، ما يعرفش كاع هاد الشجرة هذه وبرج وين جاية. قال لي لا ما فيهاش، هاك كاين هنا plein سدرة هنا. الماء تاني، الماء كاين، الماء حلو. السلام عليكم.